الارجنتين رانا جايين، la Hollande راحت، بوليفيا ب4. خوتي، خوتنا، ماذا نستنتج من المباراة تاع بوليفيا؟ نستنتج بلي عمورة ما راهوش مليح، بولبينا راهو خير منه. ونستنتج تاني l'équipe اللي تدخل toujours في deuxième mi-temps هي اللي دير la différence، malgré que l'équipe اللي دخلت لهم première mi-temps، محرز، بوبوالي، كون خلاهم دخلوا deuxième mi-temps يديروا toujours la différence. خوتنا، قويري سجل deux buts، doublé، وحاج موسى سجل الهدف الرابع، تمريرة رائعة من رامي الزروقي، والهدف الأول عن طريق المدافع عيسى موندي. خوتنا، هكا هذه المباراة الأخرى الودية قبل Coupe du Monde اللي عندنا match contre الأرجنتين، مباراة جد مهمة. إن شاء الله المنتخب الوطني الجزائري تاعنا واللاعبين يديروا مباراة كبيرة أمام المنتخب الأرجنتيني. علاش ماشي نفوزوا عليهم؟ كرة قدم، كلش يقدر يصرى فيها. خير إن شاء الله l'équipe، تحياتنا ليكم.